match par match. حنا ان شاء الله نكملوا كيما رانا، match par match ان شاء الله، واللي فيها خير ربي يجيبها. donc اليوم ولكن اليوم واش رايك في الفريق تاع الوع تاع ال PACT؟ الحمد لله، ما يخفى لكش الفريق تاع بارادو فريق يلعب بالكره. الحمد لله، عرفنا بالتعليمات تاع المدرب، عرفنا كيفاش نجيروا معاهم المقابله، والحمد لله. الكلام اللي تقول للشعب هذا؟ ان شاء الله يكملوا هكا معنا ان شاء الله، وحنا ديما ان شاء الله نخدموا باه نفرحوهم ان شاء الله. بلقاسم محند سعيد، سير تيزي وزو.